السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، كنتمنى لكم يكون الجو اليوم شويه سخيخن، واخا هو الجو بارد. اليوم غنوريكم هاد الديكور هذا. كنحاول نوري لكم هاد المرايات هما اللي ديجا دارجين في اسواق. واليوم نحاول انا ديجا صايبت هاد الجوج، انا مصايبه ثلاثه. غنصايب ثلاثه، هاد الجوج هما اللي معلقاهم ديجا صايبتهم باش ما يجيش الفيديو طويل. وغنوريكم بماتيغ بسيط ساهل، اي وحده في الدار تقدر تصايبو. نتوما البنات انا نوريكم دابا ماتريال ومن بعد نوريكم الخدمه ان شاء الله. هانتوما شوفوا، كاين ثلاثه د المرايات. هادو المرايات رخاصين بزاف، هما يمكنكم ديروا تقدا وحده. هادو كيديروها شي 5 دراهم. يمكنكم تحيدوا هاد البلاستيكه اللي فيهم، كتحيد بسهوله. نحيدها لكم. ها هما تقدروا ديروا هادو الخاص على حسب الحجم اللي بغيتو نتوما. بغيتو ديروا هادو الخاص، بغيتو تاخذوهم عند المزاج وقطع لكم هذا العبر اللي بغيتو، راه تاخذوا اللي بغيتو. انا هاد المرايات هادو ديجا كانوا عندي انا، وكنت دايره فيهم شي ورد شحال هادي وحيدتهم. كانوا عندي من الصغيره حل الكبيره، جوج من الكبيره، يعني من الصغيره الكبيره، يعني الكبيره ومتوسطه الصغيره. جوج صايبتهم، ودابا غنصايب لكم هذه الصغيره هذه نفس الطريقه، نفس الماتريال، نفس كلشي. صافي واحد الشيء اللي غنحتاج، ونحتاجو الكرتون هذا انا مقطعاه على حسب الدائره دايره جوج باش غتجي مرايه في الوسط. وهادو كذلك هما ديال الحلوى اللي كيديروا فيهم الشوكولا. كنتمنى يكون كيبان لكم. هما هادو درت فيهم انا القبص. عجبوني هاد الشكيلات هادو. نتوما يمكنكم تختاروا اي شكل اللي بغيتو، اي زواقه اللي بغيتوها. وما درتهم راه رخيص. اي دار كنظنش اي دار ما تكونش عندها، لان كيصاوبوا الحلوى واي مرة عندها في الدار. ودرت فيهم القبص انا، هي ديك من نشفوا راه خرجوا ليا هاد الشكيلات هادو. ها هما كنتمنى يكون كيبان لكم. ها هما بهم غنصايبوا ان شاء الله هاد المرايه. يلا دابا ندوزو الطريقه ان شاء الله. ودابا غندوزو على بركه الله. غنحطوا نلصقوا هاد المرايه بعدا في هاد الكرتونه الاولى. نحاول ندير قياس. وما تنساوش البنات يكون ضروري يكون بيستوري شوي سخون مزيان باش يلصق لكم، خصوصا في هاد البرد هذا. نتوما البنات من بعد ما لصقتها مزيان الكرتونه من التحت ودرت المرايه في الوسط، ها هي لصقتها كامله. دابا غنديروا ليها هذا السكوتش هذا باش نقادو هاد الحافه هذه. هانتوما تكون كتبان.
هانتوما البنات ملي كملتها انا نسيت ما قلت لكمش على هذا العقيق هذا. المهم كاين هذا العقيق هذا اللي كيتباع هكا بالخيوطه، يعني كيكون بحال هكذا نقطعو بالخيط، او ديك العقيقات اللي كتكون نص عقيقه بيضاء كتباع بالعبار، يمكنكم ديروا هذا اللي عندكم في الدار ديروه، ماشي ضروري وانا هذا غندوروه كامل هكا. ندير ما شاء الله انتم كتشوفوا. واخا يكون في اي لون، لانه هادشي كامل غيتصبغ في لون واحد. ودابا البنات غنركبوا هادو ديال القبص، ها هما شفتوهم. ضروري البنات يكونوا حيت دابا هذا القبص كيكون شويه بارد، ضروري يكون بيستولي سخون بحال هكذا. غنبقاو نلصقوهم وحده بوحده. نجيبو هذه ها هي ونديروها هنا. نتوما ديروا بوزيسيون اللي عجباتكم اللي حبيتوها. البنات ماشي ضروري ديروا مثلا هذا القبص هذا، انا هاكي فكره درتها لكم. يمكنكم ديروا حتى الدون تاع داك المزوق اللي كيكون فيه موريدات، عرفتوا اللي كيكون مشبك كيكون شويه خارج، كيديروهم في بيجامات وفي. يمكنكم ديروه هذاك او ديروه هيك كارطون، ديروهم على شكل وريدات تلصقوهم بلاصه هادو. غير كرتون، يعني كرتون بحال هذا ديروهم بشكل وريدات تقطعوهم وتلصقوهم. انا كنقول لكم فكره، وانتم اللي عندكم متوفر في الدار تواجد ديروه. هانتوما البنات بعد ما صايبت هادو كاملين دابا غنكملوا عاوتاني هادو هنا. كنتمنى لكم ها ندوروا هادو كاملين حتى هما بيستولي، تجي ما بين هادي وما بين هادي تقريبا. غندورها كامله نعمرهم ليسباس كامل نعمروه. هانتوما البنات شفتي من بعد ما كملت دابا غندوز للمرحله ديال الصباغه. بطبيعه الحال غننظفوا مزيان الخيوطه ديال البيستولي ياكو. المهم تصبغوا بالصباغه، غنصبغ انا صباغه كحله اسود، الصباغه اللي عندكم في الدار، يا ماط يا
زيت هي الصباغه ديال اكريليك، يعني ديال كما كنقولوا ديال الماء او الزيت اللي عندكم، او ديك البومبا اللي مولفي كنوريها لكم ديما في الكحل، تخليوها تنشف. انا نصبغ بهذا الكحل هذا. هاد الصباغه هذه كانت عندي شحال هذه وديال كنقولوا ديال السبوره اللي كيصبغوا بها السبوره ديال المدرسه، كتنشف دغيا. هذه باش كتعجبني كنشريها بزاف انا، كتنشف دغيا. نقول هاد تمشي عند اي اللي كيبيع مواد ديال البناء ولا عطيني هذيك الصباغه كحله اللي كيصبغوا بها السبوره، راه زوينه حتى هي، كتنشف في ساعه، عندها شويه ديال الوقت، ساعه هكا كاع الا تعطلات. المهم انا غنوريكم، غنحاول نصبغ. انا نصبغ كلشي، نوريكم من جهتي انا من هنا. اش قلت لكم انا ديروا اي حاجه دونتيل يا كرتون على حسب الشكل، الورده يا كلشي كيلتصق، ماشي مشكل، لان كلشي غيتصبغ في الاخر بالكحل. انا حاولت نبسط لكم الماتيير، يعني الوسائل اللي كتكون رخيصه وفي متناول الجميع. حاولت ندير لكم الكورس، درت لكم هاد لي زيستراس، هاد العقيق هذا اللي عندكم. المهم انا بطريقتي انا كندير المواد ديال خاص بالديكوراسيون شويه غاليه بالثمن. انا كنحاول نبسط لكم اللي كتوفروا، يعني اسمحوا لي في التعبير، يعني اي اشياء بسيطه كتوفر عليها السيده في الدار راه بامكانها تصايب بها اي حاجه. هادشي كنحاول نبسط لكم الاشياء، المهم تكون النتيجه زوينه. وما انا نبقى غدا هكا مستمره، غنصبغ كلشي بالكحل ومن بعد خليها تنشف شويه. ونرجع لكم نكمل هذا الصباغه كامله، خليوها تنشف مزيان. شوفوا البنات، الا طاحت لكم شي وحده من هادو راه ماشي مشكل، لان قلت لكم راه الجو بارد، تقدروا تعاودوا تلصقوها. انتم البنات من بعد ما صبغتوه هو نشف، شفتوه كي جا. دابا غنديروا واحد الخدمه كنقولوا خدمه ديال باتيناج، يعني كما كنقولوا بحال الترميم، يعني كتكون بحال شي حاجه قديمه عتيقه. يعني انا دابا كيفاش غنقولها لكم ما عرفتش. المهم انا نحاول نديرها لكم بهذه الطريقه رخيصه ومزيانه. كتعرفوا هاد لابومبا هي ارجونتي، نتوما بامكانكم ديروا الدوغي، ديروا نحاسي، اللي بغيتو ديروا. غنحاول نديرها لكم، غندير غير شويه. هانتو شفتوا، ونشدو بانسو، الله يكون كيبان لكم بانسو، وبسرعه غنبقى نضربوها هي في الفوق. هانتو هي في الفوق، ها شفتوا حتى ديك الزواقه كتبان، يعني كتبقى ديك اللي داخل كتبقى كحله، ومن الفوق كتبقى ارجونتي. هانتم نحاول نوريها لكم مزيان.
هانتوما البنات كي جاتكم المرايه ولا اروع ياك، شي حاجه زوينه كتطلع رخيصه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وانا نوريها لكم دابا مع خوتها. هانتوما البنات كي جاتكم يوم بثلاثه دابا، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. غنحاول نوصلها بينها لكم.